فما برشا سيناريوهات فين تحتاج في وسط الجيم بلاي باش تصنع جيم اوبجكت ديجا مش موجود في السين. فور اكزامبل كيبدا بلاير عنده شوت كان وكينزل على السوري يخرج بوليتس. البوليتس هذوك ما كانوش موجودين في السين، اما كي هو نزل على السوري هما تصنعوا وقتها. في الفيديو هذا باش نشوفوا كيفاش نصنعوا جيم اوبجكت واحنا في وسط الجيم بلاي. دونك عملت سكريبت سميته اكزامبل باش نعمل فاريابل التيب نتاعها جيم اوبجكت، يعني نجم نحط فيها جيم اوبجكت، نجم نحط فيها كوب، نجم نحط فيها بلاير كامل، نجم نحط فيها دار، نحط فيها اللي يجي بابليك جيم اوبجكت مثلا تارجت نسميها ولا كيوب خليها سهل. وبعد نجي في الفويد ستارت انستنشيت كيوب. بعد انستنشيت هي الفانكشن اللي تصنع لك الجيم اوبجكت في وسط الجيم بلاي. الفانكشن هذه تاخذ ثلاث حاجات. اول حاجه هي شنية انت تحب تصنع. ثاني حاجه هي البوزيشن، for example new vector 3 حاب نصنعها في ال x 10 y 2 و z 0. ثالث حاجة هي الروتاسيون. باش تسهل برشا الحكاية اكتب كواترني بوان ايدنتيتي الغاديكا. هذه شنو تعمل؟ هذه تاخذ الروتاسيون تاع لوبجي وتخليها كيف ما هي ما تبدلها شيء. دونك كي نرجع لهنا اليونيتي نعمل create 3D object، نعملو سفير نحطوها لهنا، يجي نعملو material sphere نحطوها اورانجي. دونك السفير هذايا باش نبعثها فين؟ باش نمشي للبلين نحط في وسطه السكريبت اللي عملته. ما يهمش السكريبت فين نحطه باش يخدم فين ما يجي، يعني انا جوست اخترت البلين هكاك بالزهر. عندي الفاريابل كيوب اللي هي صنعتها لهنا. كيف ما قلنا قبيله كيوب هو الحاجه اللي انا نحب نصنعها. دونك باش نحط السفير في الكيوب لوجيك برشا. السكريبت باش يسبوني السفير في الكوردوني 10 2 0 كيف ما قلت له انا لهنا. ديجا حتى كي يصنعها يبدا اسمها سفير كلون، وهذا سفير الاوريجينال نتاع قبيلك. بعد اذا كان انا نحب نسبوني ايتم مثلا باش نفسخ السفير هذايا وباش نصنع بولت. البولت هذي انا نحب نسبونيها وقت اللي ننزل على الفرد، اما ما نحبش تبدا موجوده في السين. نجي لهنا باش نبدل الاسم هذايا نردها بولت. نجم تجي تاخذ هذايا وتحطها في الدوسيم تاع البروجي. هذا يتسمى بريفاب. كي تاخذ جيم اوبجكت وتحطه في الدوسيم تاع البروجي تصنع بريفاب. الجيم اوبجكت هذايا باش يقعد مسجل عليه كل شيء انت عملته. مثلا كي ننزل على البولت لهنا باش نقل الكولايدر بتاعي، نقل ماتيريال، نقل كل شيء، نقل حتى اسمه بولت. بعد نجم نفسخ البولت هذايا اللي في السين ونستعمله اللي في الدوسيم تاع البروجي. توا باش نرجع للسكريبت اللي موجود في البلين وباش نحط البولت هذايا لهنا. دونك هو شنو باش يعمل؟ في الفويد ستارت باش يسبوني البولت هذيك في الكوردوني 10 2. دونك كي ننزل على بلاي نلقى البولت سبونيت لهنا. يونيتي كي سبوني جيم اوبجكت في وسط السين اوتوماتيكمون ياخذ اسم البريفاب يخليه كيف ما هو اللي هو بولت ويزيدو اونتر بارونتيز كلون. اذا كان بار اكزومبل احنا حابين نبدلو الاسم ولا حابين مثلا نفسخوا الكولايدر نتاع البولت ولا حابين نعملوا اي حاجه لازم يكون عندنا اكسس للبولت. والفانكشن انستنشيت ترجع لنا الجيم اوبجكت اللي هي صنعته. يعني انا نجم نعمل variable نسميه game object bullet spawned equal to instantiate cube. دونك هذا شنو باش يعمل؟ كي هو يصنع البولت باش يحطها لي في الفاريابل هذي. دونك اي حاجه نعملها للفاريابل هذي باش تتابليكا على البولت اللي هو صنعها. دونك بار اكزومبل bullet spawned dot name equal to new bullet. لهنا كي نعمل بلاي كي سبوني البولت الجديده باش تلقى اسمها new bullet. نجم نعمل تيست اخر for loop for e equal 0 يصل من 5 par exemple e plus game object bullet spawned equal instantiate cube نحطه في اليجريك 2 fois e، يعني البولت الاولى بتسبوني على اليجريك في 2 fois 0 يعني في 0. البولت الثانيه 2 fois 1 في 2. البولت الثالثه 2 fois 2 في الكات. دونك باش يجيو البولتس فوق بعضهم. ومن بعد كل بولت سبونيتها الدوت نيم نتاعها باش نردو نيو بولت بلس i. دونك الاولى باش تكون نيو بولت 0
الثانية نيو بولت 1 الثالثة 2 هكاك. دونك كي نرجع اليونيتي ونعمل بلاي باش نلقى سبونا ال5 بولتس فوق بعضهم واساميهم من 0 ل4.